الحباب، السلام عليكم. كي دايرين؟ صحيحه؟ ان شاء الله تكونوا بخير، الامور مزيانه يا ربي. الحبيب، هذا الفيديو تاع التبركيك. المهم غنجمع معكم على اساس الفيديو اللي نزلته ساريكول مؤخرا. نزلت على واحد ال youtubeuse هنايا فرنسيه، ما عندكوش الاسم تاعها، نزلت عليها نزله خايبة على اساس انها تتبيع منتوجات لانقاص الوزن، وهي كانت غبرت واحد الغبرة تاع شهرين ولا مع 3 ورجعت ضعيفة. ساريكول تتقول على اساس انها دارت تكميم المعدة في تركيا. انا نعطيكم الراي تاعي. الماكينة هتوقف، عصرت الماكين القهوة ودابا دارت ال vidange. المهم ما علينا، انا نقول لكم الراي تاعي. ما يمكنش تكون دارت تكميم المعدة، لان تكميم المعدة صعيب بزاف. تقد تكون دارت l'anneau gastrique، ال bypass، طريقه اخرى باش تنقص والمعده تصغار، ولا le ballonnement، ال ballon gastrique. هاد ال ballon gastrique ما تعرفوش الناس بزاف. انا كنت خدامه في السبيطار، البنات اللي متبعيني عارفيني aide-soignante في السبيطار، كانوا تيدير 2000 اورو، 2000 اورو، 2000 اورو. الدكتور تيدير لك واحد le ballon، هذاك le ballon تيكبر في المعدة وتيعدو صلاحية عامين باش تولفي على واحد النظام غذائي، وتيحسسك بان المعدة عامره، يعني الكمية تتبداي تاكلي غير كمية قليله وصافي. وفي هذيك العامين تتولفي على واحد الطريقة اخرى تاع الماكله، ومن بعد تيمشي هاد le ballon في الفضلات. تيديروه الدكاترة هنا في فرنسا، راه ما معروفش بزاف. المهم السيدة اللي كاينه في فرنسا، ال youtubeuse اللي تتبع هاد الحبوب الفنية تاع سميتو تاع انقاص الوزن، غبرت ورجعت على اساس انها كلت هاد الفانيد وضعافت. الحاجة الوحيدة اللي ناكد لكم عليها ونقول لكم الراي تاعي، راه الفانيد تاع انقاص الوزن او les gouttes او اي حاجة شفتوها، راه ما يمكنش تنقصي الوزن اللي ما غيرتيش طريقه تاع الماكلة. راه هادوك تيسماو coupe-faim، تيعاونوك على اساس ان الجوع ما يبقاش فيكي وتغيري طريقتك تاع الماكلة. واحد السيدة abonnée خدات من عندها deux packs، ما داروا لها حتى شي حاجة. وانا من جمعت مع السيدة اللي عندي abonnée، قلت لها راه واخا تاخدي كارطونه، تاخدي كارطونه، تاخدي اللي خديتي، اللي ما غيرتيش طريقه تاع الماكلة راه ما يمكنش تضعافي. اللي نقصتي ضروري تنقصي من الكمية تاع الخبز، الحلاوة، القهوة ولا اتاي تشربيه بلا سكر. يعني الطريقة تاع التغذية والطريقة تاع الماكلة خاصها تغير باش تنقصي الوزن. من جهة اخرى رجع لكم لساريكول. المهم ساريكول ما رحمتهاش، نتوما راك عارفين ساريكول نزلت عليها واحد الجهة. ما نكذبش عليكم، عندها الحق ساريكول، لان السيدة حتى هي غبرتي شهرين ولا مع 3 ورجعتي تغيرتي. بحالي انا من مشيت المغرب من بعد الولادة القيصريه الثانية، قلت لكم الله يعاون، انا هابطة المغرب باش نمشي ندير يحيد ليا الشحمه l'abdominoplastique ويقاد ليا الكرش، لان الكرش ترخات ليا كما شفتوا. يعني شاركت معاكم كل شيء من رجعت من نهار هبطت المغرب وانا شاركت معاكم. وكما شفتوا راه ال playlist عندي في القناة تاع عملية الشفط والشد، كلشي وريت لكم من الشادة والفاده والفلوس واسم الدكتور، ما درت ليه لا اشهار لا والو، قلت سميتو معاك مرة ولا جوج، وشحال تاع الترويض وشحال تاع الدوايات وداكشي. يعني شاركت معاكم كلشي. ولكن هاد السيدة راه كما تنقولوا الله يعطيها والله يزيدها، الله يزيدها والله يعطيها والله يعطينا القناعة. الكذوب خايب، لان راه شحال من واحد هضر عليها، لان الكذوب خايب. راه ما يمكنش تنزلي هذاك الوزن كله وانت مولفه عزيز عليكي تاكلي بهذيك الطريقة. جي قولي للناس راني سميتو درت l'anneau gastrique، ولدي ليا مع وحدايا تسلم عليكم، قولي درتي l'anneau gastrique، درتي شي حاجة. المهم ما تكذبيش، لان باينة القضية. واصلا هي دارت فيديوهات قبل ما تمشي دير العملية، وما رجعت قالت لهم قبل وبعد. كما انا قبل ما نمشي ندير العملية في المغرب درت فيديوهات هنايا وقلت لكم راه تشوفوا النتيجة من بعد. زين الحب نتاعي، الفنون تاع ماما، فهمتوني؟ يعني القضية. القضية شويه. المهم عطاتها صاريكول، ما رحمتهاش. انا كما قلت لكم عطيت راي تاعي ان بغيتي ترزقي ترزقي، ولكن قولي الناس خذوا الفانيد، ولكن ديروا نظام غذائي، تحركوا، ديري الرياضه، ديري ديري ديري، ما فيها باس، كل واحد كيترزق. كما انا تنقول لكم خذوا معدي les bijoux، نحط لكم الموقع هنايا، ها هما les bijoux en acier inoxydable. ها انتم الخاتم كي داير تيحمق تاع القلب، وهما الخويتمات، وهو ال bracelet. هذا ال bracelet راه تاع هذا، ها انتم شوفوا ال bracelet بقى ليا منه واحد، هذا ال bracelet راه تاع هذا. وال gourme هذا سميتو، هذا ال bracelet تا هو راه عنده سميتو، عنده تا هما، عنده تا هو السلسله، وعنده تا حلقات. عندي في ال site، نحط لكم ال site هنايا www.fidiboutique.fr، وغندخل لكم منتوجات طبيعية ومنتوجات تاع الحنانه والقلب الهاني، الصباغه طبيعيه، البودرات لتطويل الشعر والكثافه طبيعيا، على اساس ان عندي القناة الثانية فيها الصباغه الطبيعيه، تنستعمل الصباغه الطبيعية لتغطيه الشيب. المهم هادشي تنجر خدامه تنديرو هادي سنين، يعني تتكوني هادره على مصداقيه، خاص تبقى المصداقيه. كاع درتي عملية يجي يقول اليوم درتي العمليه، وشي واحد هاي يقول لك شي حاجه، ما فيها باس. ما قديتيش تنقصي بوحدك، ما عندكيش هذيك الامكانية على اساس انك تنقصي بوحدك، قولي لهم راه مشيت ودرت العمليه، ماشي مشيت خديت هاد الفانيد وشربت هاد الفانيد ونقصت وضعافيت. راه الحماق بحال انا ملي تجي عندي شي وحده تتقول لي بغيت نطول شعري. بغيتي تطولي شعرك خاصك تصبري على الاقل واحد 6 ولا 6 شهور ولا عام. بغيتي تطولي شعرك، الشعر ما تيطولش بين ليلة وضحاها، يعني خاصنا نكونوا واقعيين. راه شي حوايج باينين، شي حوايج باينين. بحال وحده شحال من وحده قالت لي وجهك زوين، ما تديري لا ماكياج، وجهك زوين. هكذا تنقول لها تنضل ندهن يعني الكريمه، خدت la crème، عمت la crème، ال sérum، سميتو العجب المتعجب، تندير الوجه وتندير سميتو طبيعيا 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 بزاف الحوايج، سيروم تاع التين الشوكي، الزيت تاع التين الشوكي غندخلو تا هو في الموقع، وزيت اركان، بزاف الحوايج طبيعيين. المهم صاريكول عطاتها علاش تتقلب. خليو لنا في الراي تاعكم اش بان لكم في هذا الموضوع. يلا وخلوا لي الراي تاعكم احباباتي، وفسروا لي واش بان لكم. ضروري تنجمعوا حنايا في المواقع سميتو مواقع سميتو المواقع الاجتماعية نجمعوا. خليت لكم الصحة والسلامه، ما بغيتش الفيديو يجيني طويل، ومرحبا بكم كما قلت لكم في الموقع تاعي. راه ندخل منتوجات طبيعيه، كاين الجديد، راه déjà دخلت الجديد، هادشي كله الجديد. عندي les bagues de mariage، عندي les bagues de mariage les tailles سميتو كبار، ها انتم عندي الاشكال والانواع، ومدخله لكم les produits cosmétiques، هذاك الشيء على تجربه او certifié بالوراقي بالوراقي، bio certifié، كما تنقولوا كلشي مضمون. والله يسر الجميع. غير الواحد يقول مشيتي درتي عمليه، قوليها، ماشي تمشي تقولي لي درتي الرياضه، مشيت درت الرياضه. انا درت الرياضة تسخفت، درت الحديد تسخفت في الولادة الاولى، اي صدقت القضيه، ولكن في الولادة الثانية عملية قيصريه، جوج عمليات قيصريات، الكرش ترخات، ما بقى ما عييت ما ندير في الرياضه، عييت ما ندير في الرياضه، ما برصتني الكرش. وانا ما تنحملش كما البنات اللي متبعيني، عزيز عليا نشوف راسي زوينه، عزيز عليا نشوف راسي زوينه، عزيز عليا نلبس سروال تاع الجين 38، عزيز عليا نلبس شويريط، عزيز عليا نلبس حويجات زوينين. يعني بالنسبة لي انا كان مهم ندير هاد العملية باش نرتاح. وخليت لكم الصحة والسلامه. ليام ولدي، اجي سلم على خالاتي، اجا اجي ليام، جي سلم على خالاتي، اجي بوس خالاتي، اجي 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 اجي، اجي. خلوا لي التعاليق. زيد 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 زيد، اوبلا. البنات الله يعطيكم الذرية الصالحه، والله ييسر والله يبارك. وانتي خوتي هاد كويده الفنون.